رجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا ده رمضان اسبوع، كل عام وانتم بألف خير. فاليوم زي ما شفتوا في العنوان حبيت افاجئ ميرا بالصندوق الرمضاني. جبت لها شويه اغراض لرمضان، طبعا هي ما شفتها، رحت على السوق لحالي. طبعا هنا في تركيا قبل ما نبلش في الاغراض، هنا في تركيا يعني عندهم رمضان، لا عندهم رمضان زينا، هم مسلمين وكل شيء. طبعا في كثير منهم فئه بصوموا وهيك، يعني اغلبهم بصوموا، بس قصه ان هم عندهم فوانيس واشياء وهيك ما بيهتموا للاشياء هاي نهائيا. ففي منطقه هيك صغيره فيها سوريين، صراحه رحت منطقه كثير بعيده عشان افاجئ ميرا بالصندوق هذا. فطبعا الشغلات مش كثيره يعني، لانه زي ما قلت لكم هنا مش موجوده الاشياء هذه، يعني مش متوفره كثير، فبدناش نحكي كثير. خلينا نبلش. يا ميرا عامله لك مفاجاه، جايبه لك صندوق رمضاني. معكم ميرا هاي. فيلا يا ميرا هلا حتبلش تفتح الصندوق، طلع منه غرض ان شاء الله يعجبكم الاغراض. يعني زي ما قلت لكم فيش كثير اغراض، حاولت اجيب قدر الامكان الاشياء يعني اللي هيك تكون موجوده. يعني شو هذا؟ فانوس اكيد يعني يا ميرا، اشياء رمضان شو بدها تكون يعني. خلينا نورجيك اياها، مبين هيك التصوير كويس. طيب طلع يا ميرا فانوس باللون الاسود. صراحه ما جبت لميرا فانوس طبعا بغني وهيك، لا بحبش فانوسات. هي ميرا بتحبش فانوس، مع اني انا دورت لك دير بالك ما لقيت. الكل حكى لي هناك في المنطقه، هي منطقه صغيره، انه هم مخلصين كل الفوانيس اللي بغنوا، اجوا الاطفال واخذوهم. طبعا محلاه، بس هذا كثير كيوت. ميرا لو حطيته عندها على المكتب او على هنا على السريحه عندها في الغرفه بيطلع كثير حلو. كثير حلو بطوي. عجبك يعني يا ميرا؟ كثير حلو. شوفوا محلاه. طيب خليها هنا على الطاوله. طلع الغرض الثاني، طلعيها هذه نشوف لشوف. طبعا في شغلات لك يا ميرا وفي شغلات برضه يعني عادي حنستخدمها احنا معك، بس هي شغلات رمضان اللي انا لقيتها في السوق. حبيت شكلها كثير ورجيهم اياها. بس شو هاي مش عارفه. اهلا رمضان. الا التمر يا ميرا. هاي للتمر بتفتح وبتسكر. الغطايا هذه صندوق هيك صغير مكتوب عليه اهلا رمضان. ورجيهم اياه باللون الابيض عشان نحط فيه التمر طبعا جنب الفطور. طبعا محلاها شكلها كثير حلو. طيب يا ميرا خلينا نكملها. يلا يا ميرا الغرض اللي بعده هذا المركزون. هذول فوانيس صغار كيوت بدو طبعا بضيفوا اياهم. شوف ورجيهم على شكل هلال. هيهم هيك مش حيبينوا على فكره هلقيتها. كيوت مبينين؟ مبينين هذول؟ طيب طبعا حبيتهم. والدنيا عشان مضويه ودنيا نهار كثير، احنا في اول النهار فمش مبينين، بس حلوين يعني كيوت. كل واحد من الاولاد واحد صغار يعني هم هذول. هذا شو يا ميرا؟ مصحف وسبحه. عشان ايش؟ عشان اورجيهم اياهم. عشان احنا شكلهم ولونهم بجنن. هيك حسيتهم بنات وكذا. احنا عندنا مصاحف كثير طبعا في البيت كبار، بس هدول عشان ميرا بتنبسط عليهم. كل سبحه هيك، حتى سبح في عندنا كثير، بس هدول هيك سبحه عاديه وسبحه على شيء هيك لون احمر. حلوه. شكلهم كيوت هيك، بشجعوا ميرا انها تسبح وتقرا قران وهيك. هذه انا بحب السبح اللي زي كده، طول وانا برمضان لازم اسبح فيها. طيب خليني اختار لك انا شغله هلا. شغله يمكن مش عارفه حساها تكون غريبه، حتى انا وانا هناك مكبل في شغله فتحت ومكبه. ما علينا خلينا بعدين نشوفها. هلا في شغله هذه يعني انا جبتها، مش عارفه اذا تعجبك ولا لا، ما عجبتش نضال، اصريت اني اخذها وحسيت انها حتعجبك. مش شجره ميرا، هلا حتشوفي. يعني هي على شكل شجره بس هي لرمضان. استنى اورجيك كيف هي بتتركب، لسه مش مركبه. ثواني امسك شويه. مش فاهمه شيء. هي شجرة كلها فوانيس بتضوي، بتنفتح طبعا. هي كانت الشكل لما شفتها. أول شيء ركبيها. عارفة تركبيها؟ ركبها نضال، ما عرفنا نركبها أنا وميرا، بنفتح الورد، لأنه الورد هذا بتعمليه بتفتحيه ميرا قد ما بدك. نضال حكى لي إنه مش حتعجبها لميرا. لا أنا بس بحب الورد، حبيت شكله. اطفي نضال تضوي شوية، خلينا نورجيهم بشكل فوانيس وهي ضاوية. حتى الفوانيس بدها تظبيط. مش مبينة. عشان الدنيا نهار مش مبينة، بس هي حتبين في الليل يعني. هي كيف تضوي الفوانيس كلها نازله. لا هي الشجره اللي بتضوي يا ميرا وحواليها فوانيس. انا حبيتها. عجبتك؟ حلوه كثير. اذا بدك بتحطيها في الصالون، اذا بدك بتحطيها بغرفتك اللي بدك لا اياه. بحطها على التسريحه لانه حسيت شكلها كثير كيوت. طعم احلاها. ابوكي ما عجبته؟ لا انا عجبتني. انا ولد لونها زهري، ميرا بتموت انا من بحب اللون الزهري. الزهري وبعدين مبينه فوانيس يعني مبينه انها كيوت والله. مبينه كثير حلوه. طيب خليني اطلع لك الغرض اللي بعده، حطيها هنا. طبعا الغرض اللي بعده غرض عادي بس ميرا حتحبه. ليش؟ لانه هنا في تركيا ما بنلاقي السمبوسك بسهوله، فانا لما رحت على السوق السوري ولقيته جبته لها. فقلت ميرا يعني ميرا بعرفها السمبوسك بحب السمبوسك، حتى هي اللي بتلف لي اياه كله، يعني انا ما بعمله اصلا. طبعا انا بعشقها كثير. وزاد الغرض اللي بعده خلينا هذا اكيد مفرش. مفرش زي اساس.
مش بس مفرش، مخدتين للكنب ورجيهم اياهم. طبعا مكتوب عليهم شو مكتوب عليهم؟ رمضان كريم او اهل رمضان. هي المخدة. كيف شكل المفرش عشان مش شايفة؟ ايوه رجيهم اياه. مكتوب شو مكتوب عليه مش شايفة أنا. مكتوب اهل رمضان يا ميرا عادي. باين حلو على فكرة الفوانيس. عليهم شكل فوانيس، رمضان كريم مكتوب عليهم هيهم. وفيهم شكل فوانيس ورمضان وزي هيك اجواء رمضان يعني. حلو يا ميرا؟ حلو كثير حلو. طيب هذه بنحط على مخدات اللي في الصالون صح؟ واذا بدك يا ميرا تحطيهم في غرفتك عادي، بجيب تانيين للصالون لون ثاني يعني. هذه حبيتها كثير أنا. تمام خلينا نروح. طيب خلينا نروح على الشغله اللي بعدها. طبعا هذا برضه يا ميرا فانوس بس كبير، هو كبير كثير هذا. باين حجمه كبير. يب. تمام خلينا نشوف. خلينا نفتح لميرا. باين كبير لدرجة إنه هذا كبير اللون الذهبي عجبني شكله، حسيت ميرا حتحبه شكله لانه هيك الاجواء بدوي؟ كلها ذهبي. بدوي طبعا يا ميرا. شو هذا؟ هذا السلك تبعه. هذا يا ميرا الفانوس اللي لقيته بيغني بصراحه ما كانش فيه غير كبير، قعدت ادور لك على فانوس صغير بس قلت الحمد لله يعني لقيت اي حاجه بتغني بصراحه. حلو؟ كثير حبيت. هذا الشاحن تبعه عشان شو اسمه تشحنيه اذا بدك تشتغليه على الكهرباء. حبيت شكله كثير. ياي بدوي كمان بدوي الوان، بدوي ثابت وبدوي هذا يعني بيعمل اجواء. بطل يغني. لا عشان اشوف. والله اجواء حلوه. انا حبيته. خلص يا ميرا يلا مش حنقضيها على الهلال خلص. خلينا نكمل الفيديو. انتهينا. يعني بدوي بدون هذا يعني ممكن تضويه وتحطيه كده منظر. ويغني. ممكن تحطيه كمان هذا يغني. شوفي هذه بدك اياها رغم هذه الحاجه عندك يعني، بس حسيت انه جو رمضان بده الشغله هذه جديده يعني كمان. شو هاي؟ شوفيهم. ملابس صلاة. ملابس صلاة عاديين يعني باللون الاسود. ليش ميرا عندها ملابس صلاة طبعا بس قدم يعني دائما لما يجي رمضان كنت بدي اجيب لك كامل نظام الفستان بس ما لقيت بصراحه. لفيت السوق كله، هو السوق السوري يعني، فما لقيت هالشيء فلقيت هدول. لونها؟ هي لونها اسود ساده تنوره. انا حبيتها عشان لونها اسود. ومعها هيك شاشه باللون الابيض والاسود. بيج اسود. بيجوا اسود يعني. يا ميرا تغيير عن اللي عندك عشان ايش تروحي على الجامع او اذا بدك بتصلي فيهم في البيت يعني. شايفين زي كده؟ طبعا احنا كلنا بنروح نصلي التراويح في الجامع كلنا مع بعض يا ميرا. ماشي. الجامع لعبابنا الحمد لله انه في قسم للبنات وفي قسم للشباب، لانه في تركيا هنا اغلب الجوامع بس للشباب بكونوا دائما، ما في بكون للبنات بس. الحمد لله المنطقه اللي احنا سكننا فيها من جديد فيها قسم للهذا للبنات. طبعا كل ما يخص رمضان طبعا اجواء يمين تمر اكيد طبعا يعني احنا دائما عندنا تمر بنشتري في رمضان او من غير رمضان، بس حسيت الصندوق هذا لازم يكون فيه تمر بصراحه. اكيد اجواء يعني. طب بعلبة هان عبيهم يا ميرا. عبيهم؟ هلا عبيهم هلا عادي. على فكرة ضايل 7 ايام لرمضان. اسبوع ضايل. في حاجه وقعت من اول الفيديو البخور. دوق التمر تعرف انكسر. طلعوا. طيب يا ميرا يلا خلينا نجيب ايش؟ التمر طعمه زين. ميرا ما حطتش التمر، ميرا اكلت التمر. في صار مشاكل هلا عائليه شويه. التمر طعمه زين. ما علينا يا ميرا. خليني اورجيك ايش هذه. شوفي ايش هذه. حبيت. عرفتيها؟ هاي العلاقه تاعتها. خليني اورجيهم اياها عشان مش شايفهم اصلا. عن ايش بنحكي. ميرا احنا بدنا نحط التمر في الصندوق في العلبه مش كليه. حطيه عشان تاكلي منه ان شاء الله. لحظه العلاقه وقعت على فكره. عادي. هذه اشياء كيف هي ضبطت على هذه زي كذا. شايفه هذه الدائره نفتحها هيك. شايفين السماء؟ ايوه طلعوا كيف هيك صور عليها. شايفين في الدائره ميرا هاي بتعلقهم من السقف يعني. بيعملوا هيك هم زي حبل. بيجوا حبل وبكونوا هيك فوانيس جنب بعض. طلعوا كيف بيعملوا شكل. هاي الحبل شايفين كيف هيك. استنى هذا الحبل بيتعلق فيه. ايوه بنفتحه هيك في كذا حبل يعني. هاي هون وشكل مصحف. هاي شكل المصحف مثلا. ايش هذا؟ يعني هيك كده. ايوه في السقف بنزل وبنزل هذا. بحط واحد منه مثلا الجامع. واحد منه المصحف مثلا مصحف. وقت مثلا الفوانيس زي هيك بتعلقهم ميرا في السقف. بنزلوا منهم الاشياء هذه. شكلهم كيوت كثير شكلهم حلو. هاي هذا حتى العلقه وقعت على الارض. ما علينا بعدين زي كذا بيطلعوا يا جماعه زي كذا عشان اورجيهم الشكل. هاي هم 5 وحدات فيهم الرسومات هاي بالضبط. فاحنا حنعلقهم في السقف عند ميرا في الغرفه. نبقى نعمل لكم او في الصالون نبقى نعمل لكم فيديو لزينه رمضان. هذه برضو كمان جبتها لانه حسيت شكلها حلو. شكل جامع وهيك برضو بتتعلق بالطريقه هذه. ورجيهم اياها من هان. هاي كثير حلوه. هاي الشكل اللي بتطلع فيه. هيك 4 فوانيس وهدول كثير شكلها حلو. وجبت لك يا ميرا شاله
عشان طبعا لو بدك تطلع في على عبايات عندنا سود الجامع وهيك على وهيك. الجامع وهيك في رمضان. شالة باللون الاسود، بس طبعا هذه الشالة قطن، ميرا ما بتحبش الشالات اللي زي انا بلبسهم هدول، فبتحب الشالات القطن، فجبت لها شالة باللون الاسود قطن. هلا لو بدي اروح على الجامع بلبسها. مسكي هذا ميرا، افتحي انت بنفسك شوفي شو هو. شو هذا؟ صحيح شوفي شو هو، بس اوعي تكسريه دير بالك بدي اشوف عشان في ازاز. شو هذا؟ هلا حورجيك اياه شوفي. بخرة؟ مبخرة. طبعا هي المبخرة شوفوا، طبعا انا بحس اجواء رمضان لازم يكون فيها بخور. احنا على فكرة البطايا برمضان وبدون رمضان من وين على طول بنولع بخور. طبعا هي جبت البخور تبعها شوفوا، استنى بخور هيك؟ الشام. ورجيهم اياه، افتحي يا ميرا وهيو بس اوعي تكبي توين كب من هذا. بنحط طبعا وحدة البخور زي كده شايفين زي بنولعها. الفحمة عاملة مم. وبتحطوها هنا وبتجيبوا قداحة وبتولعوها بتصير هيك. بدي اشرح لكم ميرا الطريقة. بشرح لكم. وهي هيك احنا سكرناها. وبتصير ريحتها تطلع في كل الدار بتخلي ريحة الدار حلوة. هي البخور طبعا اللي معاها بيجي في علبة بلاستيك زي هيك، وهي شكلها ملاحظة ميرا انه كله اسود وذهبي. طيب ميرا ضل شغلات كثير. طلعي هذا. هذا بعرف حبل. طبعا هذا اكيد بتعرف كلهم هذا بتعرفوا. مشربك مستحيل تفكه. لا يا ميرا مش مستحيل، عادي. لا. المهم احنا مش حنفكه ونعلقه هلا، يعني لسه ضايل اسبوع رمضان، يعني احنا قبل بيوم بنعلق الشغلات هذه. ترى زي كده بس هو بيجي على شكل هذا نجوم وهلالات بتعلق في على الشباك على الستاره. بيجي كامل كبير كثير. طبعا نبقى نورجيكم اياه في وقت ثاني. بيطلع هيك نجمه هلال نجمه هلال. هي شايفين فيه نجوم وهلال، بيطلع هيك على الستاره كلها ضاوي، بيطلع شكله حلو. اذا بدك ميرا بتعلقيه بغرفتك، يعني بتجيب واحد ثاني للصالون. لا بنعرف الصالون احلى. طيب اخر حاجه يا ميرا، شو عجبت شوكولاته كيوت، شوكولاته حلوه. طبعا هذه انا مش عارفه ليش جبتها، بس احنا دائما عشان من بعد السحور يعني بنجيب حلاوه اكيد طبعا مربى والشغلات هاي. بس انا بحب الشوكولاته طبعا، هذه مش حبيت مقاطعه. هذا فحليب وشوكولاته هي صغيره يعني حياكلوها بالرمضان، بس يعني حسيتها في الصندوق شكلها حلوه هيك كيوت. كثير كيوت. حبيتيها يا ميرا؟ ايش رايك في الصندوق؟ كثير كثير حلو عن جد. شكرا. وهذه اللي ما عجبتك. والله لا عجباني. هاي بعلقها. عجبتك يا كريم؟ عجبتك يا ادم؟ عجبتني كثير حلوة. والله انها حلوه. انا مش عارفه ليش ضل مش عجبك. مش عارفة بس كثير حلوة. اكتبوا لنا في التعليقات اذا عجبتكم الاغراض ولا لا. طبعا احنا محتاجين نجيب اغراض اكثر يعني لرمضان وهيك. حنجيب اغراض اكثر، بس انا حبيت افاجئ ميرا بالصندوق هذا يعني مبدئيا. هذه الشغلات اللي لقيتها هنا، اذا لقيتها عند الاتراك اكيد حجيب كمان. يعني عجبوكم يا ميرا انت الاغراض؟ كثير عجبوني، وبالذات هذا عجبني اكثر واحد. طيب خلينا ننهي الفيديو، وكل عام وانتم بالف خير طبعا كمان مره. رمضان مبارك عليكم ان شاء الله. رمضان بالصحه والعافيه. وهيك خلص فيديو اليوم. لا تنسوش تحطوا اللايك وشير وسبسكرايب. انا كثير بحبكم. انا كمان. سلام.